لا لا. وما كيجيوش عندي الناس ب Range Rover. الدراري هاد البلاصة شنو سميتها في مراكش؟ هاد البلاصة هادي كيليز، شنو سميتها هادي؟ باغي نكري هنا. لا شاف ليا شي واحد شي دري شي بيت في مراكش، ماشي بيت يكون بحال ديال هشام ملولي في المعارف، بيت يكون garçonnière صاحبي، فيه دوش، فيه ماكينة الصابون، بيت يكون زوين بديك 12000 9000 ريال. المهم ما يفوتش ليا هاد العدد، نجي خنكري خنولي نستريمي تم. بحال لو كنت معجن مع ديك 5 العشية ونحط شي كريسي ونبرك ليه حدا ديك الايركاس ونطلع مزيان ونطلع للبيت ندير live. باغي نبدل الجديدة دابا هنا تحضيت فيها، فهمتي؟ اولا كيوقف عليا بنادم بحال الجمهور ديال الوداد فاش كيوقفوا على النصير يدبر عليهم، تا ولا بنادم كيوقف عليا. بنادم كيصحابني ابو فلاصه، كيصحابوني كندخل الملاير، وداروني كنشفر الدولة، وداروني كنتشامي الاحزاب، وقال لك كيدخل الملاير. ربي لا اله الا الله، لا اله الا الله، الله يصبر. ولكن جديدة عزيزه عليا انا دابا ما نقدرش زعما نمشي، هذه هي المقوده. راه بغيت نمشي راه نمشي لتركيا، عندي تركيا، عندي مصر، عندي شنو عاوتاني، عندي فرنسا. فرنسا عرفتي شحال من مرة باغاني، لكن ما دابا هنا شو دابا المعجان وكتسمع صوت الاذان، فهمتي؟ لتحت العشاء كذا تنعس تفيق. هادشي دابا لفرنسا ولا هادشي لمراكش ترونت. عطراك بحال نيمار فاش شام البارسا، لماذا تغير المكان اصلا؟ ولا يجيك اكتئاب بزاف، دا بوحدك تما تولي دير لايفات بزاف، فهمتي؟ والله اخويا انا الدار نمشي لشي بلاصة مقدرش. دابا شحال من واحد كتشوفوه دخل شوية فلوس كيبدا يمشي بحال داك اللصلاص، هذاك مسكين، هذاك الدري ولد كازا صح، هو راه ماشي ولد كازا، راه كانوا كيسكنوا في اكادير وجاو لكازا. بو عنده هري، هذاك حموش بو عنده هري، كانوا كيسكنوا في اكادير وجاو لكازا في ديك 2015، وديك الهجرة داروا الهجرة النبوية، مشاو جاو من اكادير لكازا. بحال هذاك مسكين، هذاك دابا دخل بعض الدنانير تراس عند تيك توك، تراس عند تيك توك. هو راه غيفهم حيت وليت كندوي بحالو دابا غيفهمني مزيان. قلت لكم هو تراس عند تيك توك، علاش؟ حيت داكشي اللي كيدخل تيك توك كتاخذ منه 70% وكتعطيه 45، كتعطيه 40%، تاخذ 70% وكتعطيه 40%. تراس عند تيك توك، كتبقى تطلب في السبوعه وتطلب في النظارات وتطلب في داكشي، وفي الاخر كتعطي لتيك توك 70% وانت كتاخذ 40%. وكيدير شي اللي اخويا، انا دابا يوتيوب ما كتاخذ ليا والو، حتى ريال ما كتقطع عليا شي. داكشي كيما كيجي كيما كيوصل من عندي، من ال compte ديال الشياج ديالي كيتحط، كيعاود يتهز ال compte ديال الجمعية ديال دار السلام اللي كاينه في طنزانيا، اللي كاينه هنايا في سيداوي، اللي حدا مريده دار المسنين، هذيك جمعية دار السلام. من compte ديالي كيتحول لل compte ديالهم. كنمشي نشرف انا براسي على les couches واش تشراو، اي الزا واش تشرات، كلشي تشرا، كنرجع في حالاتي. اللهم قلل الحساد، انا باغي المشاكل حنايا، كتدخلش عليا فلوس. انا دابا تقلب ليا بزطامي، تقلب ليا بزطامي. ها هو ضاربه القحبه مو هيروشيما، فيها شيك فيه فيه 3000 ريال. تخرج دابا تجيب غا دوره، تاخذ غا كيلو الحمص ياك، وتاخذ شي باكية ديال الفرماج خضر، وتاخذ شي كيلو ديال الطحين وشي كيلو ديال l'entier، غتجي غتلقى راسك بقات عندك غير شي 770. ما عنديش فلوس انا زعما، انا كنعيش على المؤونة. الدول النامية كنعيش على المؤونة، اللي سخر لي الله كنجيبو لي الشتا ناكلها، ما عنديش ثلاجه، نجيب الفريز ناكلو كله دينا طازج كناكلو ناضي، ما نقدرش نخزن تموت تقولب الفلوس كنخسر انا كاملة. مارادونا شحال خلا وراه، شيرين شحال خلات وراها هي وراجلها حسام، شحال خلا وراهم ديال الفلوس. لا انا بالنسبة لي فلوس كنطب لينا، ما عادش كنعس انا، ما كنكملش والله يا مو. ديك واحد النهار بقات عندي الدراري 6000 درهم، 6000 درهم بقات عندي والشتا كتصب شي 3 الصباح، جاني الناس ما خصنيش نخلي الفلوس ورايا دابا تولي ميت ولا شي حاجة. قمرت بها على ماتش في ال troisième série ديال الاكوادور، الوحيد في العالم اللي مقمر عليه هو انا، مع 3:30 في ال troisième série. الفرقة الاخرى اللي دايرة تربح ربحت بالقحبه، انا باغي نخسر فلوس الناس وهي ربحت ليا مع مشيت 3-2. عاود شديتها مشيت لعبت على الدوري الكوستاريكي deuxième série، بقيت تخسر ديك 8000 درهم اللي ربحتهم. عاد ما نقدرش نعس انا ونخلي فلوس ورايا، شي حاجة مستحيله. ما نعرف اللوح ما هاني باش راه هاني. ايه، علاه انت مبرزتي من التليفون؟ اش دير هنا؟ خويا شوف، ما عندي ما نخبي عليك، لا تبدا انت كتبرش. سير سير، هبط هبط. الرحيمي اللي ما عيطوش ليه المونديال. الى جيت. المهم السلام الله عليكم الخوت. هذا باغي يدير براسو ظاهر، كيت inspira من ظاهر، ياك ظاهر؟ انا نعيط لظاهر يدير معايا بلاتي. سيمو ظاهر عنده انستغرام. هو السلام عليكم، وكي داير اخويا سيمو؟ بخير. وكنت كنشوف دابا واحد الفيديو ديال نيبا، وترى واحد خونا كيشبه لك الفيديو الاخر اللي لاحو نيبا، ما عجبني، كيت inspira منك هذا ولا ما عرفت. دخل دخل شوف هاد ال plan هذا، ضربو copyright. كي داير انت؟ بخير. قول لي واش خدام في شي صحيفه؟ تجي عندي دير معايا السجواب، نفخو فيك الهيليوم شويه. بنتي لي غبرتي. سير قلب في يوتيوب، كتب حكيم بويزيكا وقلب عليا انا في يوتيوب. مسكين غبير عليا مسكين، اصلا كنت كنتفرج فيه كان كيعجبني. شو دابا درتي ت inspira مني؟ كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير، توحشناكم بزاف. عييت ما نخبي، لكن دابا ما بقى ما يتخبى. هذه احسن surprise ما نديروها لعمي نور. هذا كياكل نيبه من السطيله ديال المعجون، كياكل لي من اللي باقي ما فراسوش وما فراسش بنتو حتى يلاه جات تحفظ، واخا هكاك الله يكب فيها. هادشي الله يجعل ذنوب. سيمو ظاهر، سيمو ظاهر. على هذا اللي غنقول لكم في هذا ال plan، عقلوا غير على هذا الملف هذا شنو غيخرج منه. تا يخرج منه الملف ديال الحاج ثابت، تا يخرج منه، تا سير حيد. عقلوا عليه، يلا تب. كلشي هو كلشي fixe. انا دابا غادي نسمع، ما عرفتش نخدم. كيكونوا كيضربوا الطاسه بحال هاد الماركة، كيبان لك في ادارة كيكون كيضرب الطاسه ويدي لك صاحبتك غتوقف على هاد الروز روور تقول لي لا عالم اخر. عرفتي كيفاش كتبان لي الحياه؟ هو دابا جاي داير مقلب الليبه، واو واو راه عالم اخر. الله يخرج النهار على خير وبخير وصافي معنا. الناس من اسبانيا. شي سخاف لنا ولا شي مصيبة. كي streamer فيفا هذا. مشاكل السيد مريض بالسكر اصاحبي. مريض بالسكر وكيضرب المعجون نيبا. دابا يدير شي فيديو كيبكي يقول انا كناكل المعجون، تشبيه انا ونيبا. توليو غادا التحقيق ولا كنبر لي مشي فينا شي انا. شوف المهم. هذا واش كاين حياته ولا لا؟ سير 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 سير. دابا باش تلاقى مع نيبا، واو واو ترى كون راه جاب لي شي سطل ديال الايلان، كون راه جاب لي صيرفيط وجاب لي بيجامه الحياة وجاب لي شربين لمو. نيبا واعر اصاحبي، كيخدم professionnel، ما كاينش ديك اللعيبة ديال الجي ولا Ultimate Team، ما كاينش. غتجيب فلوس غتجي دير فيديو. الله يحفظك. مزيان، الله يحفظك. نيبا مشامل بالمعجون. الله يطول لك العمر. راه كنحبو في الله الله. يطول لك العمر. نيبا قود. مرحبا سي نور الدين. الله يحفظك. خلنا عليك بالربح. لا نيبا عنده شي بنت ما مزوجاش، نمشي نخطبها. ما كندوي معاكم ماشي باغي ندير ال buzz اصاحبي، هاي صاحبك باغي دير ال buzz. ترى غنجيب الدار وغنجي عند نيبا وغنخطبها، نولي نصاوب انا ويا المعجون، نولي نمشي عنده وكذا. والله نسيبي. مرحبا، الله يطول يكون لك. الربح. انا نلقى بحالي يا صاحبي، راه طمينيت، راه نقول لي الدار مقابله مع البحر بجديده، هو ويولي يجي يضرب الدلاع ويولي يجي نقول لي راه كاين الفيرما، فهمتي؟ ويشوف انا عندي التفاعل في يوتيوب، ترى هو يجيبها لي هنا يخطبها لي. ان شاء الله. ان شاء الله. هي هادي واقيلا غيمشي déclarer يدير الكلمة الخاطر، اخويا. غيمشي يبدا يتشلهب على البوليس، يبدا يقول انا عين لي بنتي، يغرقك وما يسمحش لك. هذا انا ضربك بعصا ودي لك كيضرب بالعصا. انت غتشوف حدي صار. والله فرحت والله. والله باغي يمشي. عيطت لي واحد السيدة مسكينه من القطريت. لا مخو ما عرفتش المنتخبات اللي دايزين هو غيمشي للقاطع. لا انا يبان لي كان كيعجبني اللي يتلصيص، ها هو يبان لي كان كيعجبني هشام ملولي، مالو كيضرب copyright راه خارج حازق من الحبس. انا غنصايبو واحد اللعيبة. هاكا تجيب لي بعدا واحد هو لا الميس. ماشي ديال تنمشي. وسير أصاحبي، الله يرضي نمشي البيم ونجيب لك. راه غنجيب من واحد اللعيبة نصايبها. ما تفوتش الثمن هذا. بالثمن راه سنة غنصوبوه بمليون اصاحبي. راه 500 درهم صافي. جيب سيدي علي، جيب سيدي علي، جيب اكوافينيا ديال 5 درهم وجيب ديك امو قلعه الماء اكوافين. جيب اكوافينيا وجيب لي والماس. وسيدي علي. ها اكوافينيا. اكوافينيا والماس les sports. حي. Moyenne. صافي. هشام ملولي مالو باع اللي قدامه واللي وراه، وباع الانستغرام ديال الامبراطورية باعو تا هو. خرج حازق من الحبس. شوش خرج صحيح، كان كيبقى كيشري الروز من الحانوت وبيرلي، خرج والو دابا تا الله يسهل. هاني واخا يضربني ب copyright حق الدراري، هذا راه ضربني ب copyright، هذا هاو هذا البارح راه ضربني ب copyright. ال live اللي درت البارح فيه 3 السوايع الصباح كان ضارب 110 K، 110 K كان ضارب، ومو يطير لي من يوتيوب. مني مشيت عند الادارة، مشيت قبيلة اقسم بالله مع 4 العشية دخلت هنا، مشيت عند الادارة قلت لهم ال live ديالي طار، وما يصيفطوا لي وجه هذا، قال لك هذا ضربك ب copyright. يلاه شو حازق دابا تلقاها كاري شي دار في اكادير ولا ضربني ب copyright، وقال لهم ما باغيش ندي الفلوس، قال لي باغي نحيد الفيديو. دابا علاش فريته معاهم؟ قال لك مسح داك المقطع. شو بنادم اصاحبي، شو الحقد وشو الغلة اصاحبي. الله يستر اصاحبي، الله يستر. بنادم ما كبه من الشيب كبر اصاحبي وباقي يغني وغيموت. يا صاحبي توب الله، تباك تضرب copyright الناس اصاحبي، ها génération دراري صغار داير كتضرب بهم. وسير صاير كاع مول ال domaine انت ديال قناوه بعدا راه معلم داكشي. سير الله يسهل عليك. بنادم الحقد اللي فيا اصاحبي، واه حق الله ما سهلش عليكم. السلام الله عليكم، تحياتي لكم الخوت، مرحبا. ناري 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 على كمامر، وناري وناري على كمامر. ناري ربي السلام، شو الملولي كيدير عالم اخر. شو النزار داير مضادر ديال الدريات الصغار. شو الاخرى تا هي وجهها بحال العود، بحال شي عود حاد راسو. شو علاه influenceur، شو مع من تلاقيت في هاد اليوتيوب هذا. تفو. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد مع هشام ملولي. الخوت والله تجيت نهضر على واحد اللعيبة اللي بزاف هادشي كيما هاد الملولي بعدا راه كيلبس سليبات ديال 70 درهم، هذوك اللي كيتقزبوا من الله باش كيبان زعما عنده البرا. ها هو tenue ديال فورلان، ديال l'Atlético فورلان، تعقل عليك قداش كان وشو كيجاني مزير ما ندويش. شو انا ملي خرجت من الحبس انا ونزار، انا قطعت العلاقة ديالي بكل شيء، ولكن نزار شوف قطعتي العلاقة ديال كل شيء. اوكرانيا انت اش من علاقة قلعت؟ شكون كان كيعرفك انت بعدا؟ راه حتى كل شيء ضدك. راه كنت كنهضر انا وياه في ال privé، ولكن العصاب ديال السنة اللي طارت غنخرجوه بنادم. حتى راه السنة راه طارت. البوليس اللي بغاو يدخلوني للحبس ما بقيتش خايف من الحبس، الا دخلت الحبس غندخل غنتستر بهاد السنات. صاحبوني دابا الله الوطن الملك الشرطة عزيزين عليا. نسيت كاس العالم المغرب راه مشات الصباح، مشاو من المطار امريكانيه اول منتخب وصل، وال récepteur غنشري غدا ب 62000. انا واخا تمشي تسنى شي ملي ما تشديتش في الحبس، ها راه وكان كنت شديت في الحبس. الله راه دخلني سوق راسي باش نجمع كري، باش نجمع كري. قال لي استنى مشيت برك تكمش، قال لي اسكت. دابا غندخل سوق راسي ونمشي نتفرج اخويا. ساديو ماني راه حطوه في القائمة. الله الوطن الملك الشرطة. بغيتي نتافيشا معاك، قلت له بغيتي نتافيشا معاك بعد من المشاكل، بعد من المشاكل وصدع الراس وديك المعاطيه الخاويه وديك الشيء كامل. مرحبا. علاش الناس هي واش غيدير؟ غيلعب ailier gauche المنتخب؟ اش غيدير لا بعد من المخاري والصداع ولا اش غيدير؟ غيمشي يخدم شي محلابه في اكادير. شو هاد الملولي هو كيبغيو هاد السيد هذا عنده واحد الموهبة ديال الكوميديا. هو عنده الموهبة ديال الكوميديا، لا كان هذا عنده موهبة ديال الكوميديا. انا شنو هو؟ انا ما كنبغيش ندخل في هاد المقارنات. لا كان هذا عنده موهبة ديال الكوميديا. رشيد رفيق شنو؟ يسار شنو؟ الملولي مسكين تا هو ال style ديالو كيضحك. كنقول له نتايا les vues ديالك والناس كيبغيوك في الضحك اكثر من البزاله والمشاكل اللي كدير. واش كيجي par hasard اخي؟ اش من par hasard؟ انت كتقلب على المشاكل تبقى تقول لي par hasard. المهم علاش هاد الحقره هادي؟ انا ما توري ما توري حتى شي واحد، واخا غلطوا فيك انت ما تغلطش فيهم، ما تشهرش بهم. مستعجلة برئاسة هشام ملول تا هو باغي يتفرج في كاس العالم. انا تنقول لك انت سكتي. شو القلاوه ولا صوبت لك الاوراق هادي؟ بحال هادو تيكونوا مشاو للطاليان، تيكونوا مشاو خدامين في البطاطا، كتمشي تما كتصوب اوراقيها ولا قلاوه، هي راه هربانه من المشاكل ديال المغاربة، واخا تصاحب معاك والقلاوه الا صوبت لك الاوراق وتصوب لك اوراق ديال الجنة وما تصوبش لك اوراق ديال اوروبا. سولوني انا اللي شاخر في هادشي، ماشي جنة يا صاحبي، راه بحال اللي كانت تصوب لي اوراق ديال لاماسيا، غتصوب لي اوراق ديال اسباير. كيصاوبوش اوراق الدريات اللي ساكنين في اوروبا. انا كنقول لهم واخا دابا كيموتوا عليا و fan ديالي وكيحلموا ندوي معاهم وداك الشيء، ولكن نتوما اكبر بنات لقح لوحوا في باجات ديال الجاليه، حيت نتوما كضحكوا على ولاد الناس وولاد الشعب. انا دابا كنت تزوجت بيا جنة وداتني لفرنسا، كون راني عالم اخر، كون راني بارك دابا في شي قهوة في الليل وكنشرب وحياه اخرى، وكنتسنى في ولدي يخرج من la salle حيت غيولي ليا بدر هاري ولدي وغادي يا حنا برداتنا بحال التيتانيك. خايبين، ما كنحملهمش انا الناس ديال الجاليه، خايبين اصاحبي ناري والجوع، وتلقى كيكملوا الشهر بالزيت العودو وداك الخبز ديال 1 اورو اللي كان كياكل الشروقات اللي باقي خضر باقي خاصو يطيب، كيكملوها بهذاك وبالزيت العود، وكيجيو هنا يبداو يديروا لنا داك ال sac à dos. تا ورينا داك ال sac à dos واش فيه. حتى حنا ولد القحبه بزطام خاشينو بالجيب اللور عامر طبون مو فيه الفلوس في بنما وساترين اللور، انتوما جاي هاز ليا داك ال sac à dos كدور ومدرك باك لك كدور. سيروا تحواو سيروا، ما نحملهمش. اي واحد في الجالية كيتفرج فيا سير اخويا في حالاتك، سير اصاحبي، سيروا تحواو، خلينا مع المغاربة هنايا. اي واحد خلي هذوك مساكن اللي كيقراو تما ولا اللي ودي القحبه تما، واش تعرفوني بعدهم مني، كديروش مزيان مع ولاد البلاد مساكن اصاحبي، كيعياو ما يدويو معاها مسكين وهادي وانا كنبغيك وكذا، وكتقول لي OK OK، في الاخر خويا ما بغاش، مسلكاها حتى هي بهاد القحبه. خوك ما بغاش، زارا راه بقات مع فير، واخا حتى واحد ما كان في الدوار ديالهم في الهند، حتى واحد ما كان باغي شاروخان، وهي بقات معاه وتشدت في الحبس على قبل 22 عام. وزارا وفير، وهي بنت القحبه خوها بعد القحبه كيبيع الحشيش، حشيشي وداك خو يعني عند الزمن بوكو. سمحوا لي الدراري على تختار الهضرة، الدراري مساكن المغاربة سمحوا لي على تختار الهضرة، وهذوك الاخرين يعاودوا الكره. سمحوا لي خوتي المغاربة، انا كنحترم المغاربة مساكن عزازين عليا دراوش وعايشين. الحكومة كتزيد عليهم، اللي جا كيزيد واخا ما يعرف يزيد في الساعة، المهم هو باغي يزيد وكيزيد، كيزيد وكي فهمتي وكيزيد وكيخلي الشعب مسكين في متاهه وفي دوامه، وسيدنا كيدير الثقة في دوك الناس. انا باغي سيدنا، انا باغي نحيد البرلمان، عندك شكون يدير ضد الحكومة؟ انا باغي يتحيد هادشي وكذا، باغي سيدنا حنا هو اللي قالها هي اللي كاينه، دير معنا خطاب واحد في العام ونسمعوا ديك الهضرة كاملة ونبقاو غاديين على حتى العام الجاي. والله ما نكذب عليك، حيد لينا هاد الناس. وسيدنا مسكين، علاش انا كندوي على غلاء اسعار ديما؟ حيت الاسعار ما زايداهمش المغرب، ما زايداهمش المغرب اصاحبي. الاسعار تسقط، علاش كتخافوا؟ علاش هاد ال influenceurs هاد المغاربة علاش كيخافوا؟ علاش كيخافوا؟ ما كيبغيوش يدويو على غلاء اسعار اصاحبي. علاش اصاحبي؟ واش خايف مناش؟ خايف؟ واش خايف من الدولة؟ خايف من المغرب؟ خايف من الملك؟ الملك ما عنده حتى علاقة بهادشي، الدولة ما عندها حتى علاقة بهادشي، حتى واحد ما عنده علاقة بهادشي. حنا كندويو مع الشركة، حيت الشركة هي اللي زايدة. دابا الصابون، صابونه دوف كنت كناخذها، دابا ما بقيتش كنكفت، وليت كنبغي نكفت صابونه ولات دايرة 120، وليت كنبغي نكفت، كنت كنبقى ندير فيها الماء، وكنت دابا وليت هذا تولي مقادير، وليت تكفات، وليت كنتستقرب عليه 120 ريال. من الملك اللي زايدة ولا الدولة؟ لا حاشا، راه الشركة بات القحبه، راه الشركة هي اللي زايدة. دابا البترول وهذا البنزين هذا الرصاص هذا اللي زايدين، من الدولة راه ماشي الدولة، راه الشركة بات القحبه ديال الافريقي اللي زايدة فيه. اما المغرب حنا مع المغرب بخير عايشين فيها. انا راه كون ما كانتش عاجباني بلادي راه نحجز على اول طيارة على مصر نمشي مع 6 الصباح. اليوم ما نباتش في هذه البلاد هذه، عندي عروض. لكن انا عارف بان المغرب ما زايد علينا الثقل هو في هذا الشيء. حنايا مع الشركات، مع الشركات، هما الشركة ديال الزبدة هي اللي زايدة، والشركة ديال الحمص وهذا الشيء. اما المغرب اصاحبي مسكين حنا مالنا، ما زايد علينا والو. الملك راه مازال ما سوقوش الملك في هذا الشيء، راه الاخرين تيخلصوا ضريبة وخدامين وكيزيدوا على الشعب. بنتي بغيت ناخذ ليها كتاب ديك النهار، انا كنت كناخذو ب5 دراهم، قولوا لي شحال خديتو؟ ب 700 ريال registre، خديتو ب 700. حقا ما عنديش دريه، ما عنديش بنتي. واحد السيد صاحبي بغى ياخذ لبنتو كتاب، قال لي كنت كناخذو ب5 دراهم، خدا لها ب 700 ريال. من المغرب اللي زين؟ لا، راه الشركة ديال الكتوبه بات القحبه. انا غادي هي حضرت. دويو على غلاء الاسعار، دويو على غلاء اسعار، دويو على غلاء اسعار، الشعب راه محتاج ليكم. دويو على غلاء اسعار اصاحبي، راه confiture اصاحبي ما تولى غالي، كلشي ولا غالي اصاحبي. دويو اصاحبي دويو، راه حنايا الرجاء فينا. انا دابا ما دويتش وذاك ما دواش وذاك ما دواش، الشعب غيدوي، غيدوي غياكل العصا. حنا اللي خاصنا ندويو على الشعب، وحنا اللي خاصنا، حيت مساكن دابا مساكن الناس كيتفرجوا فينا. كاين اللي مسكين دابا ساكن في سيدي مومن، امه في كوزينه مسكين هو بارك كيتفرج فيا. لا حول له ولا قوه، فهمتي؟ كاين مسكين دابا اللي بارك في الصالون وداير لي زياد حدا باه ومو، كيتفرج فيا وكيشوفوا باه ومو ما بيدو ما يدير. انا اللي خاصني ندير، انا اللي غندير. نقصوا ولاد كاس العالم في ايران هذا العام، منتخب ناري عند ايران. هضرتنا ريحي حنا واحد بحال شويه هكا. مالك. هضرتنا حنا بحال هكا. أصلاً ما الضربة غاديش تبدل قدام ليا الكاميرا. هضرتي انا. يعني طوموبيل خانزه بريحه الشوشوار أصاحبي. دوز وجهي ضاوي، طوموبيل خانزه بريحه الشوشوار كتقلب. عين صاحبي اجي بعدا، بلاتي بلاتي، هاد الجاكيطه دي ماشي ديالها. والله يعني حتى غيتنتن، لا كرة هي متنتنه اصلا تلاقاه. سي. شنو قلتي؟ لا شنو ديال شنو الدرية ديال اش من جمال ديال الله حتى ديالها اللي كانت لابسه، عندك نشوف خيصه الدريه لابسه الجاكيطه دي. تاعتي هذيك. واش هادشي ديال؟ حيت حتى عندك وحده. دورو هشام ملولي كاين بوليسي أصاحبي. تخيل هشام ملولي غادي عنده غيبدا يتنفخ عليك ويدير story ويدير live ويقول لك اش جاي تدير لنا، راه مزيان مني حيدوها أصاحبي. تصور هشام ملولي كون بقى بولي ترى يولي يدير live في الصطافيط، راه مهووس هو بهذا الشيء. علاش هو حيدوه؟ راه كان ديك النهار شدا واحد مسكين هجم وجي الجلبانه وقفوا دار فيديو ضرب به 11 مليون وما جاو وقفوه مسكين اصاحبي. كان كيدير شي بلانات اصاحبي ناري. في شكل وهادي راه تاعتي انا، انت ما عندكش. دابا انا واش لابس الجاكيطه ديالها؟ انا كندير لا هو طالع ما هشام غناكلو هو ولا حنايا. هشام هو ديالو ما فيهاش الزغب، وانت خليها خليها. ديالك ما فيهاش صافي، ديالك انت ما فيهاش الزغب. ما فيهاش الزغب. هذه فيها الزغب. هذه فيها الزغب. ما كنحسنيش. لا. على هاد الناس القلال كيكونوا في جامع الفنا، كتكون مديه مع شي دري ولدها وكتصيفطوا عند الخليجيين باش تقول لي الله اسمح لينا اسمح لينا، لا اجي اجي. كيديروا هاد القالب بحال كيكونوا في جامع الفنا بزاف. شو هشام ملولي كيضحك. عطيني شد عندك. اقسم بالله انا خلونا نهضروا مع الناس. خذ راحتك اخي هشام، كلشي ديالك. مروان ممكن السي نزار نهضر؟ لا، لا جات على خاطرك، الله يرحم انا الوالدين. ولاد الحبس اخي هشام. اعوذ بالله، هذا هذا ما تمشيش معاه حتى لجهنم. ماشي ورتينا اصاحبي بهذا الحبس، وندمت هضرت معاك الحبس كاع انا. شو من الاولين ضربه قدام الكاميرا. كيفاش ضربه قدام على الكاميرا؟ وجهك واش اخي مريض هشام، ولا؟ راك كيطلع لينا الدم. انا أخي عرفتك هشام. دابا. واش مريض ولا مالك؟ وانا والله يا عرفت. ولاش غتضربها؟ اللحية عندك. والسيدة كانت صباحية معنا ليا انت شنو؟ يعني واش ما واش ما صاحبي بلوقيد بالبريكه، شو على واش ما واش ما كيدير يعني مصيبه اصاحبي. انا راك نعرف بنات الناس اصاحبي والله صاحبي. شي دريات تبارك الله كيجيو عندي، وحده عندها 3 الفارماسيانات في قنيطره، لا جيب لي معاك فانيت الناس وجي عندي باغا تشوفني والو، عندك صاحبوني زعما انا اغتصبتها ولا ما درت معاها حتى حاجه، جايبه معاها بنتها وقيلا عندها جوج بنات، جوج بنات بحال بنات ناسي عجرم، سيده مجوجه بعقلها جات عندي انا ليونيل ميسي، والله الا ليونيل ميسي اعرف حجمي، ما كاينش داكشي المشاكل وتبسل على السيده مجوجه صاحبي، بغات تصور معايا مسكينه وانا نجمع يدي بغيت نشد منها، والله الا شد لي الدري صاحبي فيديو والله بحال ميسي فاش كان بغيت نشد منها وكنديرها والبراءه وشعري رطب، فياش داك البسال جابت لي مسكينه خيرها سابق عليا قسما بالله العظيم، جابت لي شي 6 الباكيات ديال فين يدي الناس، بغيت نخلصها قالت لي لا، عرفتها غتقول مشي انت راه لوبي انا. زميتي زميتي قالت لي زملتي. لا صاحبي لا ها وزملتي لا بالطاليانيه هي ترسها، هي جلست زميتي ترسها. بالطاليانيه هي زكا. والله اخوتي لا. الدراري دابا هادو واش هادو دابا دايرين هاد ال vlog وكيهضروا ولاحوه في يوتيوب، هذا راه تشهير، داروا تشهير ولاحوه شهروا راسهم. واش من دابا انسان طبيعي غادي يدير هكا الشمس وكلهم لابسين الكحل والشمس كتطرف فيهم، قلت لك وكي غيخرجوا يبقاو يتمشاو وغيرجعوا يركبوا في الطوموبيل ولابسين الكحل، كلهم لابسين الكحل والشمس، هذا الشمس هو جاي لابس الكحل. علاه لا كيبغي يضحك. اسمع حنا انا كنقول لكم شنو الحياه تكون الحياه الدنيا متاع الغرور. ما يعرفوش هادشي. غير سكت اصاحبي، باش ما يعرفوش ما بان مكلخ بحالك. الناس راه كتفهم، راه كنهضروا مع المغاربه تبارك الله، راه كاين حاكمين العالم، المغرب حاكم العالم. فاس حاكم العالم؟ والمغرب حاكم العالم، المغرب كامل. من الاول اللي بغى يعيش ولا بغى يعيش دوز الحبس، دوز التكنفير. علاش قلت لك انا راه الحبس ما تحاولش تدخل ليه، انا اخر حاجه ما كنحملهاش هي الحبس، ما كنحملش الحبس انا صح، ما كنبغيش المشاكل كنبعد، ولكن اللي حك عليا شي واحد نحوي امو، اللي حك عليا شي واحد نحوي امو، ولكن كنبعد من المشاكل باش ما ندخلش الحبس، حيت ما قادر على مشاكل راه ما غيرقطونيش. راه عرفتي دابا انا راه ما غيشدوليش، غنهرب ليهم اصلا، غنهبلهم. غيبقاو يقلبوا عليا 10 سنين وانا في المغرب، غنطول اكثر من بن لادن انا، غيبقاو يقلبوا عليا، مرة نمشي للفيرما عندنا، مرة نجي هنا، مرة ندير لكم live من هنا، شوية تنخلي ال live مطلوق ونغبر ويتقطع ال live. جاو ليا وغنطلع من السطح وغنهرب، غير يلبطونيش ما يشدونيش، ندير فيهم راسي، ولكن ما نجبدش مشاكل معاهم. خوتي هادو عزازين عليا البوليس، الله يسهل عليهم والله يعطيهم ما متمناو، اكثر ما حامين هاد البلاد، وهاد البلاد في ارض السلام وارض الحماية. انا كنقلب على الحماية، انا علاش كتشوفوني فرحان في بلادي؟ حيت الحماية من اسس الدولة هي السلام. المغرب الحمد لله امنا سليما، هادشي علاش مرتاح، والله يكثر خير البوليس على هاد الحماية اللي دايرين لينا. مشى الويفي، مشى. تفاحتي المرة، تفاحتي المرة. انت يا اختي على سلامة ليلى مسكينه، ياك؟ Au revoir. بغيت نجي نعطيه التليفون. ما عنديش. مشيت. من فين كنعرف؟ مشيت نعطيه التليفون ديالي، ما بغاش نمشي. هاد الفيلم هو سبابي فاش ما قريتش اصاحبي، كنت كنبدا ندير هاد العياقه ديال هاد الفيلم اصاحبي. سول هاد القحاب. دابا حنا فاش كنا في داك l'âge الصغير، خاصك تكون كتشوف شي espoir قدامك وتشوف شي فيلم اللي هو يحفزك على القراية. شوف حنا اش كانوا دايروا لينا، راه الدولة باغا دير هادشي، راه الدولة اللي باغا دير هادشي، راه الدولة ما باغيكش تزيد لقدام. انا سبابي هاد الفيلم هذا، مشيت تبعت الاستاذة انا، جا ليا راجل وليت كندخل معجن، وليت كندخل سبابي هاد الفيلم. بالله عليكم هاد الفيلم يتعرض دابا صاحبي وانت بداك l'âge ديال باقي صغير، خاصك زويونه هكا وغزاله عيطي. ما عنديش numéro التليفون، حيد حيد، ما عنديش. اش هاد البساله هادي؟ ناري ينزل لي نائب رئيس ديال الرجاء، اش كيدير له؟ سير تحوس صاحبي، هو بصح صاحبي شو على فيلم دايرين كيدير. كتحلف حيد حيد. ناري صمت. انت هو مجيد ياك؟ انا هو مجيد. اسمع اش غادي نقول لك. وطلق مني وهضر معايا. صافي صافي. هذيك الخفة ديال راه خايف ولكن غنقاوم. هيا حاملوت سير ريح. اغيط اغيط يا ريح مزيانه. غادي نقول لك جوج كلمات. شنو هما جوج كلمات؟ غادي تفوت عليك الاستاذة ليلى ولا نخلي دار عشتك. لا لا صافي نسيت. واللي recycla ال morphosis غنجي باش نخليه يعيشو. هيا حبيبي، انت تخلي دار عشتي انا. شد اخويا هذيك. ناري براكه، ناري دار لي كيمجيني هنا في la capote. طلق مني. اسمع شنو سير بعد. اسمع شنو طلق مني، اسمع شنو نقول لك. اسكت. والله حتى واحد الدري كان دار ليا بحال هكا، الله يعطيني شي كثير فاش كنت كنقرا، والله حتى بحال هكا كيفرق الخبز، دابا باقي كيفرق الخبز، والله الا بحال هكا. كنت ضربت ليه ولد اختو صغير، ماشي جاج دار ليه معانا، كنت في منصور الذهبي، كنت انا هو ابراهيموفيتش بحال دابا، بحال ابراهيموفيتش دابا في الميلان، كنت كبير وفهمت الحياة في السراحه، وليت كنبرك حدا با الحارس نجمع معاه نشرب انا وياه اتاي، كنت كبير، كنت كبرت اصاحبي في السادس هنايا، حتى فاش كنت دول حتى كنت سراحه، دوبلت في الاول، دوبلت في الثاني، ولكن بالوتيلي ماشي كاسول ولكن غير متخاذل. انا فاهم شي حوايج اللي ما فاهمهمش الاستاذة بكره، استاذه بفلاما وجاونا الكبير في المدرسة، يوم يبان لي سقطت بوحدي داك العام في المدرسة، وما يديروا لي الياس مالكية تسقط على راسي المدرسة كل عام. علاش انا طلعت هكا وكنت نمر على بنادم وكنحقر وكنضرب؟ حيت هذاك النهار تما فين بدلت الجلد ديالي، عرفتي دايرين لي مالكي راسي والمدرسة كلها نجحت تما. اخويا عاودت قريت، صاحبوني مشيت حتى لا عاودت قريت السابعة، وصلت حتى شي ال quatrième في privé، كنت كنقرا في واحد المدرسة، جيت ليها جوج مرات ونجحت. المرة الاولى في الشهر خلصت لي 6 شهور، والمرة الثانية عاودت خلصت لي 6 شهور، جوج مرات عطاوني بانني نجحت في ال quatrième. هاد المرة تيسوسالي زمت واصل. خليك تمشي لداركم ياك، ومرة اخرى انا اللي غنربيك، وكنقول لك دابا فوت عليك ليلى. كاين lag. او كاين lag، او كاين lag الدراري. قولوا لي. واش ناري كيسينياليو ليا في ال live، كيسينياليو ليا في ال live دابا مزيان، كيسينياليو ليا في ال live. دراري واش دابا مزيان؟ كتبوا صاحبي وجوه الكلاب نتوما كتبوا. مزيان، يلا مزيان، يلا تبارك الله عليك. صافي حيد، ها راه كان صافي حيد مزيان. واحد ال plan كاينين شي براهش كيضربوني ب copyright، حيت دابا انا داخل في ال tendance ديال les jeux، كاينين شي. السلام عليكم الاخوان ومرحبا بكم في فيديو جديدة. شكرا. دراري واش الويفي مشى؟ كيتلاعبوا ليا بالخطوط ولا القحاب. شي واحد في الدرب عنده فراع ديال الويفي، هذاك الفراع اللي كيفرع الكود، والله حتى كيتلاعبوا ليا بالخطوط بالله. قولوا لي واش مزيان. انا كنشوف l'appareil الليمونيه ماشي علاش كلشي خضر. دابا مزيان. هلا طلقونا الدراري خلينا نلعبوا فيفا، طلقونا من التصارات. مزيان دابا.